مرحبا بكم في هذا المهرجان ودور 13، وكنشكركم بوجودكم لان هذا الدور مهم، وهذا واحد 25 عام سيدنا عطانا واحد فرصه كبيره باش الناس يعرفوا هذيك اللعبه باطا. هذه اولا. ثانيا الدور ديال المراه هنايا جبليه عندها واحد الدور كبير، حتى هذا الشيء ديال الماطا كيمشي مع الدور ديال النساء، لان هما اللي كيعدلوا الماطا وماشي سهل. كيحطيو الماطا الرجال ديال الولاد، يمكن يطيح يمكن يموت ما نعرف. هذه اللعبه ماشي سهله. وحاجه اللي بغيت نقول، ملي كنشوف الاولاد بغاو كلهم يتعلموا، هذه حاجه كبيره لينا. احنا درنا واحد الوصول والخدمه باش نوصلوا هادشي لاولادنا وحفايدنا. غادي تشوفوا بزاف د الحاجات جديد معلوم. غادي يديروا شي فوروم كبير على هادشي ديال 25 سنه ديال سيدنا الله ينصرو. وغادي تشوفوا كاين غادي يكونوا الخيالات كثار هذا العام، والاولاد حتى هما، وبزاف د الحاجات كذلك. الرحيم عمر الحاجي، مدير المهرجان الدولي ماطا الفروسيه. كما كتشوفوا معنا كنعيشوا واحد الاجواء ديال الاحتفال، اجواء ديال الفرح، اجواء ديال الابتهاج من خلال الانطلاقه الفعليه الدوره الثالثه عشر للمهرجان الدولي ماطا الفروسيه، اللي دار تحت الرعايه الساميه صاحب الجلاله والمهابه الملك محمد السادس نصره الله وايده، تحت شعار احتفائيه ماطا بربع قرن من الازدهار والتنميه في العهد الميمون لصاحب الجلاله الملك محمد السادس نصره الله وايده. كما شاهدتوا معنا كان واحد الحضور بارز ديال مختلف الهيئات الاعلاميه، الهيئات الثقافيه، الهيئات الدبلوماسيه، الهيئات الدينيه اللي شاركت معنا اليوم، واللي عطينا فيها الانطلاقه الفعليه ديال الندوات الاكاديميه اللي غادي تستمر لمده 3 ايام عبر برنامج متنوع. غادي يداروا ندوات كما شاهدتوا معنا اليوم حول احتفائيه ماطا بربع قرن من الازدهار والتنميه في العهد الميمون صاحب الجلاله الملك محمد السادس نصره وايده، في شتى المجالات، اقتصاديا، تنمويا، ثقافيا، اجتماعيا ودينيا. البرنامج ديال الندوات غادي يستمر غدا ان شاء الله بقصر الثقافه والفنون بمدينه طنجه. غادي تكون فيه ندوه على التراث والتنميه، وكذلك غادي تكون ندوه مساء هنا بفضاءات المهرجان حول اهميه الخطاب الصوفي المغربي السمح والمعتدل تحت القياده الراشده لصاحب الجلاله والمهابه الملك محمد السادس نصره الله وايده. كما شاهدتوا معنا اليوم كان اعطاء انطلاقه ديال التعاونيات اللي حضروا معنا اليوم، وهذا شيء مفرح كوننا نجمعوا مختلف ديال المنتوجات المجاليه والصناعه التقليديه بمختلف اقاليم المغرب، وكان كذلك الحضور القوي ديال المنتوجات المجاليه والصناعه التقليديه ديال افريقيا اللي جات ممثله على بوركينا فاسو، كوت ديفوار، سينيغال، موريتانيا. وهذا كيأكد على ان ماطا في الصبغه ديالها الحديثه تحت رئاسه الاستاذ نبيل بركه رئيس المهرجان الدولي ماطا للفروسيه غدا، وكتزيد انها تحاول تبرز وتعمل واحد الاشعاع كبير من هذا التراث اللامادي عبر مختلف فضاءات المهرجان المتنوعه.